السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الدرس ديال اليوم غيكون بخصوص patron قميشه كم jabon bouffant. تيمكن لكم تجمعوه للخيط الكم بلاستيك، يمكن لكم تخليوه واسع، المهم كيجي رائع في اللبسه وكيجي انيق. بالنسبة للقياس اللي غنديرو اليوم، غادي نديرو القياس اللي كيلبس M L. نبداو على بركة الله. اول حاجة تنديرو خط الكتف. شحال غندير انا في خط الكتف؟ غادي ندير 20 وغندير 10 ديال العنق وغنهبط ب3 سنتيم. غنجي لهاد النقطة وغادي نطيح الكتف ب3 سنتيم وغنحدد التركيز ديالي. شحال عندي التركيز؟ عندي 22. نطيحو بعدا الكتاف 3 سنتيم، غنديرو التركيز شحال؟ غنديرو 22 وغنحدو خط الصدر. شحال غندير انا في خط الصدر؟ غنديرو 27. شحال غادي نهبط من هاد النقطة؟ غادي نهبط 40 باش نحدد خط الحزام. نديرو خط الحزام، من خط الحزام لخط الورق نهبطو ب20 وغنحدو خط الورق. مفهوم؟ هادي اول مرحلة درنا. دابا غندوزو للمرحلة الثانية. الموديل الكتاف ديالو طايحين، يعني غنطلع هنا بواحد السنتيم وغادي نحدد لوحة الكتاف. شحال غادي ندير القيمة ديال الكم؟ غادي ندير 20. مفهوم؟ غنجيو لهذا الخط الاولي اللي درنا خط الصدر، هذا خط الصدر الاولي، وغنجيو لهنا وغنديرو زاوية قائمة. وغنحدو الكم ديالنا. مفهوم؟ شحال عندي هنايا؟ عندي القيمة ديال الكم 18. وشحال عندي هنا التركيز؟ عندي 22. يعني غنهبط بواحد 4 سنتيم وغيولي هذا هو خط ديال الصدر الجديد. مفهوم؟ يعني كان خط الصدر الاولي هو هذا، ولكن ملي طيحنا الكتاف وحددنا هاد القيمة ديال الكم لقينا فيها 18، يعني انا خصني 22. هنحدو خط الصدر الجديد. وشحال غنديرو فيه القيمة؟ 27، على اساس هاد القياس ديال M L. وشحال غادي نديرو هنايا؟ نديرو la même chose 27، وغنديرو بالنسبة les hanches غنديرو 28. والطول كيبقى اختياري، دير 80، انا ندير هنايا 80. وبالنسبة ل taille صغيرة ندير 70، حتى هي كتجي مزيانه. وغادي ندير خط جلاي 30. من بعد ما حددنا هاد الخطوط كلها غادي نقادو النقاط ما بيناتهم. ردوا البال البنات، هذه taille صغيرة، غادي لكم في الدرس السابق taille كبيرة. مفهوم؟ احنا حددنا الخط، دابا نحدو الامام. غادي نهبطو هنا ب8، غادي نحدو الامام. من بعد ما حددنا الامام والخط غندوزو للكم. غادي نمدو هاد الخط وغنشوفو شحال هبطنا من هنا. هبطنا ب5. شحال هبطنا من هنا لهنا؟ 5 سنتيم. مفهوم؟ وشحال درنا من هنا لهنا؟ راه درنا البنات بحال اللي ولا هذا هو التركيز، يعني ولا 22، باش عاد حددنا عليه خط الصدر، باش تعرفوا علاش درت هاد المرحلة. دابا غندوزو للكم. شحال العرض ديالو؟ 18، ها هي، والطول ديالو 30، ها هي. 18 30، ها هو المستطيل. شحال هبطنا من هنا؟ 5. غادي نهبطو حتى حنا 5، ها هي. شحال غادي نديرو؟ في الكم، غادي نديرو 16 نحدو الكم ديالنا. هذا هو الكم ديال القميشه. بالنسبة لهذا الكم غادي يكون واسع، يعني اش كنديرو؟ كنجيو لهاد النقطة، عندنا مثلا هنا شحال عندنا 16، نجيو 8 نقسمو على جوج وغادي نديرو واحد الخط وغنديرو هنا واحد الفتحة باش غادي يوسع الكم. ملي غندوزو ان شاء الله للفصاله غتفهموا كي غنديرو. دابا هاد ال patron د الكم تنحلوه، ملي تشوفوا هاد العلامة عرفوا مقاس وكيوسع الكم. بغيتيو تخليوه واسع، بغيتيو بحال الموديل كنجمعوه بلاستيك حتى هو كيجي bouffant، كيجي رائع في اللبسه، مفهوم؟ دابا ان شاء الله غادي ندوزو لل patron نقادو وندوزو للفصاله. بالنسبة هنا البنات، بغيتيو ديروا la parementure، بغيتيو ديروا ال biais، كتبقى اختيارية باش يجي le col نقي ومقاد. بغيتي ديروا ال biais بنفس الثوب، بغيتيو الثوب مغاير، بغيتيو ديروا la parementure، تيبقى اختياريه، مفهوم؟ من بعد ما قادينا دابا ال patron والكمام، غندوزو ان شاء الله للفصاله والطريقة كي غنفصلو، كي غنقادو الكم. من بعد ما قادينا ال patron ديال القميشه، درنا الكمام، درنا الامام والخلف، غندوزو دابا للفصاله. بالنسبة للثوب البنات، راه تتكفي متر ونص، تتكون كافيه، متر وستين على حسب la taille ديال كل وحده. متر وثمانين كتجي بالنسبة للقميشات مزيانين. تنطويو الثوب على جوج كالعادة هكا بهاد الطريقه، وكنعاودو نطويوه على ودياش؟ على ود الكم. بالنسبة لل devant كيجي مسدود، le dos و le devant، donc نديرو بهاد الطريقه. ها هو نفصلوا الامام والخلف وغندوزو للكمام. هما البنات هذا الموديل كيجي زوين في اللبسه، حاولوا تجربوه، تيجي في اي ثوب. ها هو الامام والخلف. نقادو التقويره ديال الامام. ها هي القميشه. دابا غندوزو للكمام. بالنسبة للكمام تيمكن لك دير جوج حلات، يمكن لك دير ثلاثة على حسب اتساع الكم اللي بغيتي. انا في هذا الموديل درت لكم على جوج، غنحلو الكم على جوج. ها هو كنديرو حتى هو، كنطويو الثوب على 4، ردو معايا البال، وكنوسعوه بهاد الطريقة البنات. شوفوا واضح، ملي شقينا الكم كان بهاد الطريقة، حليناه وغنوسعو. كتوسع العبار اللي بغيتي ديال الكم شحال ما بغيتي ديال الاتساع، تيمكن لك 5 5 6 تتجي زوينة في الكم. انا نشوف شحال درت لكم. 6 سنتيم، درت حله ديال 6 سنتيم، وكنفصلوا الكم ديالنا بكل بساطة، تنخلي 1 سنتيم ونص. ها هو الكم. اش كنديروا في هاد الحالة؟ من بعد ما كنجمعوا الكتف مع الكتف، الوجه على الوجه كالعادة، وكنجمعوا هاد la partie، كنلصقوا الكم. ملي كنجيو نلصقوا الكم البنات، كنديروا هاد الطريقة، كيلصق معنا الكم كتشوفوا، ولكن كنجيو لهاد la partie. وكنجمعوها soit بلاستيك، soit ب les fronces، soit une bande، soit un biais، باش كتعطي داك الكشكاشه اللي عندنا. donc هذا باش تشوفوا كي تيجي تا هو موديل زوين بزاف، تيكون الثوب زوين ولا موسلين ولا ما قلت لكم حتى ال brodé كيجي زوين فيه هاد les manches. الا بغيتيو تجربوه. باش تشوفوا كي كيجي. هذا هو الكم، وكيجي واسع ومجموع من التحت بهذه الطريقة. شي كي تيكون هكا. بغيتيو تخليوه هكا كتخليوه كيجي واسع وزوين. بغيتيو كتجمعوه هنايا بلاستيك رقيق ولا ب les fronces ولا ب un biais، حتى هو موديل كيجي زوين. بغيتيو هنا ديروا ال biais من نفس الثوب، كنت فسرت لكم كي كنديروا ال biais، كنفصلوه بهذه الطريقة تيكون الثوب تيكون عندنا الثوب هكا، وكنفصلوه بهذه الطريقة en biais. ها هو شتي كي كيبدا يتجبد حتى ال col، les jupes كنبغيوهم كنفصلوهم هكا en biais. ومن بعد ما تنقطعوا العبار د biais مثلا 4 سنتيم كنلصقوه اللي بغا يديرهم متوبو هكا كيديرو هما les biais، وكتلصق واحد مع واحد وكتلصق به هنايا، كيجي مفيني كيجي زوين. المهم انا غير كيتخيط معاه وكيجي مفيني من هنا ومن هنا بهذه الطريقة، وكتجي الخدمة مفينيه. نتمنى تجربوا هذا الموديل. بغيتيو تجمعوه بلاستيك من التحت تجمعوه، بغيتيو تخليوه هذا واسع حتى هو راه كيجي زوين في اللبسه، تيجي زوين وبالصحه والراحة.